Salam alaikum. Fin de la vidéo, Inch'Allah, غادي نشوفوا l'algorithme du simplex dans un problème de minimisation. Dans la vidéo précédente, كنا شفنا l'algorithme du simplex dans un problème de maximisation. شفناه avec deux contraintes et aussi trois contraintes. في هاد la vidéo, Inch'Allah, غادي نشوفوا la différence اللي غادي تكون عندنا ما بين المينيميزاسيون وما بين الماكسيميزاسيون. غادي نابليكيو لي ميم étapes ديال l'algorithme du simplex اللي شفنا في الماكسيميزاسيون حتى في المينيميزاسيون. غتكون عندنا واحد لا ديفيرونس انه غيتزادنا واحد الفاريابل كي سابيل فاريابل ارتيفيسيال، وغيكون عندنا واحد لو شونجمون في لو طابلو. يعني في الماكسيميزاسيون كنا كنديرو سي جي موان زد جي، في المينيميزاسيون غادي نديرو زد جي موان سي جي. دونك غادي نبداو بلا بروميير ايتاب اللي كنعرفوا اللي هي لا فورم ستاندار. دونك لا فورم ستاندار كنديروها غير بوغ اوبتينير هادوك لي زيغاليتي اولا بوغ ترانسفورمي لي زينيغاليتي سو فورم دي زيغاليتي اولا لي زينيكواسيون سو فورم دي زيكواسيون. دونك كنزيدو دي فاريابل ديكار. حنا في هاد البروبليم دو مينيميزاسيون عندنا مينيميزي زد ايغال 24x1 plus 20x2. Les contraintes عندنا x1 plus x2 supérieur ou égal à 30, x1 plus 2x2 supérieur ou égal à 40. Avec x1 et x2 sont toujours positifs. Donc la forme standard, اللي كنعرفو forme standard. Donc عندنا minimiser z égale 24x1 plus 20x2. Donc غادي نديرو plus 0 e1 plus 0 e2. علاش 0 e1 0 e2؟ حيت عندنا جوج ديال لي كونترانت. بيان سور الا كانوا 3 ديال لي كونترانت غنزيدو e3. لي كونترانت هنايا عندنا x1 plus x2. في الماكسيميزاسيون كنا ديرنا plus e1. دونك هنايا في المينيميزاسيون غنديرو موان e1 égal quoi égal 30. في الكونترانت نيميرو 2 عندنا x1 plus 2x2 moins e2 égal quoi égal 40. مزيان. هنا لو بروبليم اللي غادي يكون عندنا ملي غنديرو موان e1 moins e2 سي كو ا لوريجين ملي كنعطيو x1 والx2 0 غادي تبقى لينا موان e1 égal 30، c'est-à-dire e1 égal moins 30. دونك كيفاش عندنا x1 و x2 égal 0، دونك غتمشيو غيبقاو عندنا موان e1 égal 30. هي e1 هاد الموان غتمشي الجهه الاخرى غتولي موان 30، ce qui est non conforme avec la non négativité des variables. حنا قلنا بان هاد لي variables sont toujours positives، دونك ما يقدروش يكونوا عندنا واحد النهار نيجاتيف غيولي عندنا موان 30، سي امبوسيبل. دونك هنا سي فو. هذاك الشيء علاش حنا خصنا نزيدو دي فاريابل ارتيفيسيال كنرمزو لهم ب a. دونك a1 a2 a3 حتى هما سا ديبون ديال لي كونترانت. دونك هنايا كذلك ملي غنعطي x1 0 x2 0 غتبقى ليا موان e2 égal quoi égal 40. هي e2 égal moins 40. Ça هي non conforme avec la règle de non négativité des variables. هذاك الشيء علاش غنديرو غناجوتيو des variables artificielles. Donc moins e1 غنديرو plus a1. هنايا moins e2 غنديرو plus a2. وما نساوش نزيدوهم حتى في لا فونكسيون اوبجيكتيف اولا لا فونكسيون ايكونوميك. دونك غنديرو plus m a1 plus m a2. علاش درنا m؟ حيت هاد a1 و a2 اللي هما لي فاريابل ارتيفيسيال الكويفيسيون ديالهم m، وهاد m tend vers plus l'infini، c'est-à-dire elle est toujours positive ولكن لا فالور ديالها elle est grande بزاف كبيره بزاف. دونك هاد m tend vers plus l'infini. مزيان باش ما نرجعوش ديما لهاديك لا نيجاتيفيتي اللي غتكون عندنا. دونك ا لوريجين هنا غيتحل البروبليم منين زدت لي فاريابل ارتيفيسيال. ا لوريجين ملي غنعطي x1 égal 0 x2 égal 0 حتى e1 غتولي égal 0 e2 égal 0. اش غتبقى عندي؟ غيبقى عندي غير a1 égal 30 وغتولي عندي a2 égal 40. مزيان. دونك في الماكسيميزاسيون كانوا عندي لي كونتيتي
اولا لي فاريابل دو باز هما E1 E2 هنايا ولاو اور باز. دونك x1 x2 E1 E2 هادو دي فاريابل اور باز حيت لا فالور ديالهم زيرو، واللي غيوليو دي فاريابل دو باز هما A1 A2. دونك هادو دي فاريابل دو باز، هادو هما اللي غياخدو غيوليو دي كونتيتي. مزيان. دونك في هاد لا بروميير ايتاب لو شونجمون اللي غيكون عندنا هو اننا غنزيدو دي فاريابل ارتيفيسيال باش ما يكونش عندنا باش ما يكونوش هاد لي فاريابل ديال E1 E2 نيجاتيف. مزيان. دونك منين كندوز من هاد ليتاب كندوز لا دوزيام ايتاب اللي هي لو بروميير طابلو كونستروير او لا ديفلوبي لو بروميير طابلو، وكنحاول نهز منه هاد لي زانفورماسيون او هاد لي كوفيسيون اللي عندي كنهزهم في هذاك لو بروميير طابلو. دونك غناخدو لو طابلو ديالنا، عندنا هنايا كنديرو سي جي سيتادير لي كوفيسيون، عندنا هنايا لي فاريابل دو باز، عندي هنايا الكونتيتي، هنايا عندي زد جي، ولكن هنايا غادي ندير زد جي موان سي جي. في البروبليم ديال الماكسيميزاسيون كنا كنديرو سي جي موان زد جي، سيتادير هاد لا لين كنقصها من هاد لا لين. دابا لانفيرس، علاش؟ حيت لا ديفيرونس اللي كاينه ما بين المينيميزاسيون وما بين الماكسيميزاسيون هو لو شوا ديال الكريتير دو لا ميور سوليسيون. يعني البروبليم ديال المينيميزاسيون il se diffère على البروبليم دو ماكسيميزاسيون في لو شوا ديال لو كريتير دو لا ميور سوليسيون. مزيان. هنايا غتكون عندي زد جي موان سي جي، سيتادير هاد لا لين هي اللي غادي نقص من هاد لا لين. مزيان. دونك غادي نحاول ناخد لي كويفيسيون اللي عندي في لا فونكسيون اوبجيكتيف اولا لا فونكسيون ايكونوميك وغنحطهم هنايا في لو طابلو. دونك هنايا عندي هنا قلنا كنباغيو هاد لا بارتي. مزيان. دونك هنايا اش غنكتب؟ عندي 24 غنديرها هنايا، هذا هو الكويفيسيون. غندير 20، عندي 0 هنايا في E1 و 0 في E2، دونك غتكون عندي 0 0. هنايا عندي الكويفيسيون هو ام، كويفيسيون ديال فاريابل ارتيفيسيال ام، دونك غتكون عندي هنايا ام ام. مزيان. غنجي لهنايا الكولون، مادام لي فاريابل دو باز ولاو هما A1 A2 A1 A2، دونك لي كويفيسيون ديالهم غادي يكونوا اوتوماتيكمون ام ام، و لي كونتيتي ديالهم غيكون 30 40. دونك A1 ايغال 30 و A2 ايغال 40. مزيان. دونك هنايا غادي نحاول نكتب لي فاريابل اللي عندي هنايا x1، هنا عندي x2، هنا عندي E1، هنا عندي E2، هنا عندي A1، وهنايا عندي A2. مزيان. دونك هنايا في لو ميليو اش غادي ندير؟ خصني ندير هاد لي كونترانت اللي عندي. x1 الكوفيسيون ديالها هو 1، دونك غتكون عندي هنايا 1. x2 الكوفيسيون ديالها هو 1، دونك غتكون عندي هنايا 1. بالنسبه ل E1 الكوفيسيون ديالها هنايا هو ناقص 1 حيت عندي موان، دونك موان 1. E2 ما عنديش هنايا في الكونترانت الاولى، دونك غيكون الكوفيسيون ديالها 0. غنجي ل A1 كاينه هنايا هي في الكونترانت نيميرو 1، دونك الكوفيسيون ديالها 1. A2 ما كايناش، دونك الكوفيسيون ديالها غادي يكون 0. مزيان. غندوز هنايا هاد لا لين الكونترانت نيميرو 2، x1 الكوفيسيون 1، x2 الكوفيسيون هو 2، عندي هنايا E1 ما كايناش دونك 0، E2 ها هي كاينه في الكونترانت دونك موان 1، A1 ما عنديش دونك غتكون 0، و A2 عندي دونك غادي تكون 1. مزيان. دونك زد جي هي لا سوم دي برودوي، سيتادير هاد واحد كنضربها في ام وكنزيد عليها واحد في ام، دونك واحد في ام سي ام بلس واحد في ام سي ام، دونك ام بلس ام سي 2 ام. مزيان. هنا واحد في ام هي ام، جوج في ام هي جوج ام، لا سوم ديالهم هي 3 ام. مزيان. ناقص واحد في ام هي ناقص ام، هنا ام في 0 هي 0، دونك غتبقى عندي هنايا ناقص ام. هنا 0 في ام 0 غيمشي، غتبقى عندي ناقص واحد في ام هي ناقص ام. مزيان. هنايا واحد في ام سي ام، هنا 0 في ام غيمشي، هنا 0 في ام حتى هو غيمشي، غيبقى ليا واحد في ام دونك سي ام.
مزيان. دونك هنا زد جي موان سي جي، سيتادير هاد لا لين غتنقص من هاد لا لين اللي الفوق، غتولي عندي 2 ام موان 24. غتكتب بحال هكا 2 ام موان 24. هنا 3 ام موان 20. 3 ام موان 20. موان ام موان 0 هي موان ام. موان ام موان 0 سي موان ام. هنايا ام موان ام، هنايا عندي 0، وهنا ام موان ام، هنا عندي 0. مزيان. فهنايا في هاد لو طابلو اش خصني نشوف؟ خصني نقلب على الفاريابل اونترونت والفاريابل سورتونت باش كنلقى الانترسيكسيون ديالهم هو البيفو. هنايا عندي لا فالور الكبيره، هنايا عندي 0، هنا عندي نيجاتيف. دونك هنايا غيبقى ليا 3 ام موان 20 و 2 ام موان 24. باش غنعرف اللي كبيره فيهم؟ في الاول قلت بان هاد ام الكويفيسيون كبير بزاف. علاش؟ حيت طونفيغ بلس لانفيني. دونك اللي غيعطيني هنا واحد كبير هو هاد الكويفيسيون اللي لاصق فيه. هنا عندي 3 ام وهنا عندي 2 ام. دونك اوتوماتيكمون 3 ام اللي سوبيريور ا 2 ام. دونك هذا هو الفاريابل اونترونت. دونك هو هذا. دونك هذا سي فاريابل اونترونت. غندير هنايا في او. مزيان. اش غيخصني؟ فاريابل سورتونت. الفاريابل سورتونت قلنا كنكالكوليو هنايا في هذا الكولون الغاسيو تيست ار تي. دونك ار تي هو الكونتيتي اللي عندي هذه كنقسمها على لي كويفيسيون ديال هاد لا فالور اونترونت اللي هنايا. دونك كتولي 30 مقسومه على 1 هي 30. 40 مقسومه على 2 هي 20. وكناخذ لا فالور صغيره ولكن بوزيتيف. دونك هنايا لا بتيت فالور بوزيتيف هي 20. دونك 20 هنايا هي لا فالور سورتونت. دونك غتكون عندي بحال هكايا. مزيان. دونك هادي سي في اس. غندير هنايا في اس، والانترسيكسيون ديال هاد في او مع في اس هو البيفو، هو 2 اللي هنايا. منين كندير هاد الفالور اونترونت الفالور سورتونت وكنلقى البيفو كندوز الدوزيام طابلو، يعني كنديفلوبي ان دوزيام طابلو. دونك كتبقى عندي هادي حيت هي اللي كنبقى نخدم عليها، هادي هي لا باز. دونك غنجيب دوزيام طابلو اللي هو هذا. واشنو كندير فيه؟ هنايا كتكون فيه سي جي، هنايا كتكون فيه فاريابل دو باز، هنايا كونتيتي، هنا زد جي، هنا زد جي موان سي جي. هنا كنباغي هاد لابارتي باش كما قلنا باش ما نكتبوش فيها. مزيان. شنو لي فالور اللي كناخد؟ كيبقاو عندي 24 اكس 1 20 اكس 2 كيبقاو هادو 0 او 1 0 او 2 ام ا 1 و ام ا 2. مزيان. كنجي لهنايا في هاد لو طابلو قلنا لا فاريابل سورتونت هي ام ا 2. هادي غادي تخرج. مزيان. ام ا 2 غتخرج، وشنو اللي غتدخل في بلاصتها؟ 20 اكس 2. دونك غتولي عندي هنايا 20 اكس 2. مزيان. هاد لا لين ديال 20 اكس 2 اللي دخلات باش كنعمرها؟ قلنا كنديرو ديفيزي لا لين دو بيفو سور لو بيفو. ديفيزي لا لين دو بيفو سور لو بيفو سيتادير ان هاد 40 غنقسمها على البيفو، 1 غنقسمو على البيفو، البيفو على البيفو، 0 على البيفو اكسيتيرا. دونك هنايا 40 سور 2 اللي هو البيفو غيعطيني 20. دونك كندير هنايا 20. عندي هنايا 1 غنقسمو على البيفو، 1 مقسوم على 2 هي 1 على 2. هنا 2 مقسوم على البيفو اللي هو 2 غادي يعطيني 1 حيت 2 على 2. هنا 0 على 2 غادي يعطيني 0. هنايا ناقص 1 على 2 غتعطيني ناقص 1 على 2. هنايا 0 على 2 هي 0، وهنايا 1 مقسوم على 2 هي 1 على 2. مزيان. كتبقى ليا هاد لا لين هنايا ام ا 1 راه غادي تبقى، كنكتب ام ا 1. وهاد لا لين اللي بقات باش كنعمرها ولا باش كنلقى لي فالور ديالها كنلقاها بلا ريغل دو بيفوتاج او لا ريغل دو بروجيكسيون اللي قلنا هي
la nouvelle valeur égale ancienne valeur moins la projection sur la ligne fois la projection sur colonne على البيفو. مزيان. دونك هذه هي لا ريغل دو بروجيكسيون ولا لا ريغل دو بيفوتاج باش كنلقى لي فالور ديال هذيك لا لين اللي هي هذه. دونك شنا هي؟ انا بغيت نلقى لا نوفيل فالور اللي هي هنايا لا لونسيان فالور. شنا هي 30. دونك اش كندير 30 موان البروجيكسيون على لا لين، يعني هاد 30 كندير لها الاسقاط على لا لين كيعطيني 40. هي 40 فوا البروجيكسيون على الكولون 30 كندير لها البروجيكسيون على الكولون غتعطيني 1. دونك كندير هنا 1 وكنقسم على البيفو اللي هو 2. مزيان. دونك 40 في 1 هي 40 مقسومة على 2 هي 20. 30 ناقص 20 هي 10. دونك مزيان. دونك هنايا كندير 10. مزيان. وكنبقى غادي بميم ريغل ميم ميثود. دونك عندي لونسيان فالور هي 1. غندير 1 موان بروجيكسيون على لا لين هو 1 فوا البروجيكسيون على الكولون هو 1 مقسوم على البيفو اللي هو 2 غادي يعطيني 1 دومي. مزيان. غندوز لهنايا لونسيان فالور هي 1 موان البروجيكسيون على لا لين هي 2 بروجيكسيون على الكولون هي نفسها غتبقى 1 مقسومة على 2 اللي هو البيفو غيعطيني 0. مزيان. غندوز لهنايا لونسيان فالور هي ناقص 1 غندير موان البروجيكسيون على لا لين هي 0 فوا البروجيكسيون على الكولون هو 1 مقسوم على البيفو اللي هو 2 غادي تعطيني ناقص 1 موان 1. مزيان. غندوز لهنايا لونسيان فالور سي 0 موان بروجيكسيون على لا لين هي ناقص 1 فالبروجيكسيون على الكولون هو 1 هو هذا اللي كاين هنايا مقسوم على البيفو اللي هو 2 غادي يعطيني 1 دومي. مزيان. غندوز لهنايا عندي لونسيان فالور سي 1 دونك 1 موان بروجيكسيون على لا لين سي 0 بروجيكسيون على الكولون سي 1 ديفيزي سور البيفو اللي هو 2 غادي يعطيني 1. مزيان. غادي نجي لا ديرنيير عندي لونسيان فالور سي 0 موان بروجيكسيون على لا لين غيعطيني 1 فوا البروجيكسيون على الكولون 1 مقسوم على البيفو اللي هو 2 غادي يعطيني موان 1 سور 2 دونك يعطيني ناقص 1 على 2. مزيان. اشنو كندير؟ كنلقى زيد جيب لا سوم دي برودوي سيتادير غتولي عندي 1 على 2 غنضربها في ام غتولي عندي هي ام على 2 ام على 2 ام في 1 هي ام مقسومة على 2 كنزيد عليها 20 في 1 على 2 دونك 20 في 1 هي 20 مقسومة على 2 هي 10 دونك غتولي عندي زائد 10. مزيان. غنجي لهنايا 0 في ام سي 0 1 في 20 هو 20 دونك غتبقى عندي 20 هنا ناقص 1 في ام هو ناقص ام 0 في 20 هي 0 دونك غتبقى عندي ناقص ام. مزيان. 1 على 2 في ام هي ام على 2 وناقص 1 على 2 في 20 هي ناقص 10 ندير هنايا ناقص 10. 1 في ام هو ام 0 في 20 هو 0 دونك كتبقى عندي ام ناقص 1 على 2 في ام هي ناقص ام على 2 ناقص ام على 2 1 على 2 في 20 هي 20 على 2 هي 10 دونك كتولي عندي بلس 10. مزيان. اي دونك زيد جي موان سي جي يعني هاد لا لين غنقسم من هاد لا لين ام على 2 زائد 10 ناقص 24. كيفاش غندير لها؟ دونك هاهي ام على 2 زائد 10 ناقص 24 ام على 2 كتبقى 10 ناقص 24 راه هي ناقص 14 دونك هادي هي لا فالور اللي غادي نكتب هي ام على 2 ناقص 14 20 ناقص 20 0 ناقص ام ناقص 0 هي ناقص ام ام على 2 ناقص 10 ناقص 0 غتبقى هي هذيك ام على 2 ناقص 10 ام ناقص ام غادي تعطينا 0
وناقص ام على جوج زائد 10 ناقص ام، غادي تعطيني ناقص 3 ام على جوج زائد 10، حيت غير توحيد ديال المقام. غتولي عندي هنايا ناقص ام على جوج زائد 10 اش قلنا ناقص ام. دونك هاد 10 غتبقى عندي ها هي بلس 10، غادي تكون عندي غير ناقص ام على جوج ناقص ام توحيد المقام، جوج في ام هي جوج ام، ناقص ام ناقص جوج ام هي ناقص 3 ام على جوج. ها كنوحد المقام وكنجمع ناقص 3 ام على جوج زائد 10. دونك كنكتب هنا ناقص 3 ام على جوج زائد 10. مزيان. دونك هنايا كنفيريفي واش زيد جي موان سي جي égal à 0 ou inférieur à 0, c'est-à-dire les valeurs négatives. إلا كان وي جاغيت صافي راه كنلقى لا سوليسيون اوبتيمال. إلا كان نو راه مازال خصني ندير طابلو واحد اخر ومازال خصني نلقى الفاريابل اونترونت ونلقى الفاريابل سورتونت. دونك هنايا غادي نفيريفي، هنا عندي 0 هنا عندي 0 مزيان، هنا عندي ناقص ام فالور نيجاتيف، هنا عندي ناقص 3 ام على جوج زائد 10 هذه فالور حتى هي نيجاتيف. اشنو غيبقى ليا؟ ام على جوج ناقص 10 و ام على جوج ناقص 14. هادو راه باقيين بوزيتيف. علاش؟ واخا تبان لكم المواهنه، حيت قلنا بان ام راه سيت اون فالور اللي هي كبيره بزاف طونفير بلوس لانفيني، دونك توجور غتبقى هاد لا فالور بوزيتيف. ولكن شنو اللي غنختار؟ هنا ام على جوج وهنا ام على جوج بحال بحال، دونك غادي نكومباري غير ناقص 10 وناقص 14. ام على جوج الا نقصت منها ناقص 10 راه غتبقى كبر من هادي بيان سور، حيت هنايا راه غادي نقص غير ناقص 10. باغ كونطخ هنا غادي نقص ناقص 14، دونك هنايا هاد لا فالور غتبقى كبيره. دونك هذه هي الفاريابل اونترونت. مزيان. ام على جوج ناقص 10 هي الكبيره، كبر من ام على جوج ناقص 14، دونك هذه هي في او. اش خصني؟ في اس فاريابل سورتونت. اشنو كندير؟ ايغ تي الغاسيو تيست، سيتادير كنديفيزي لي كونتيتي اللي عندي هنا على لي فالور اللي لقيت هنايا ديال الفالور اونترونت. 10 مقسومه على 1 على جوج هي 20، دونك غتعطيني 20. غنديرها هنا 20 مقسومه على ناقص 1 على جوج هي ناقص 40 موان 40. دونك اش كناخد؟ لا بتيت فالور بوزيتيف، دونك لا بتيت فالور بوزيتيف هي 20. دونك هادي راه هي في اس. مزيان. دونك هادي في اس غنديرها هنايا، غندير في اس. دونك لانترسيكسيون التقاطع ديال في او مع في اس غتعطيني بيفو هو ان دومي. دونك اش خصني ندير دابا؟ ندوز لطابلو واحد اخر. مزيان. وكنطبق ميم بروسيدور، يعني غيبقى عندي هاد لو طابلو الاخراني اللي لقيت فيه لي فالور وكناخد طابلو واحد اخر. اش كندير فيه حتى هو؟ الفوق سي جي، هنا فاريابل دو باز حداها كونتيتي، لتحت زائد جي، هنا زائد جي موان سي جي. كنباغي هاد لابارتي. واش كندير الفوق؟ 24 في اكس 1 بلس 20 في اكس 2 0 او 1 0 او 2 ام ا 1 و ام ا 2. مزيان. دونك هنايا 20 اكس 2 غادي تبقى لي هنا 20 اكس 2، ولكن ام ا 1 هذه سميتها فاريابل سورتونت. شنو اللي غتدخل في بلاصه 0 او 2 اللي هي الفاريابل اونترونت، دونك غتولي عندي 0 او 2. مزيان. اشنو خصني ندير؟ هاد لا لين اللي دخلت فيها 0 او 2 كندير ديفيزي لا لين دو بيفو سور لو بيفو، سيتادير هاد لي فالور اللي عندي هنا 10 غتقسم على 1 على جوج اللي هو البيفو، 1 على جوج غيتقسم على 1 على جوج، 0 مقسوم على 1 على جوج اكسيتيرا. دونك ملي غنقسم 10 مقسوم على 1 على جوج اللي هو البيفو غيعطيني 20. دونك هنا غندير 20. غنجي 1 على جوج مقسوم على 1 على جوج اللي هو البيفو هو 1، يعطيني هنا 1. مزيان. 0 مقسوم على 1 على جوج يعطيني 0، ناقص 1 مقسوم على 1 على جوج غادي يتقلب غادي يعطيني ناقص جوج، كنديرو مقلوب الكسر. مزيان.
واحد على جوج مقسوم على واحد على جوج غادي يعطيني واحد. واحد مقسوم على واحد على جوج غادي يعطيني دو حتى هو مقلوب الكسر. ناقص واحد على جوج مقسوم على واحد على جوج غادي يعطيني ناقص واحد. هنايا ناقص واحد. مزيان. هاد لا لين اللي بقات ليا كنعمرها بلا ريغل دو بروجيكسيون اللي هي la nouvelle valeur égale à l'ancienne valeur moins la projection sur la ligne fois la projection sur colonne على البيفو. دونك شنو هي هذه لا نوفيل فالور اللي بغيت؟ دونك شنو هي لونسيان فالور؟ الفالور القديمه اللي كانت هنا هي 20. كندير 20 ناقص البروجيكسيون على لا لين، غندير الاسقاط على لا لين غتعطيني 10، غندير فوا البروجيكسيون على الكولون غتعطيني ناقص واحد على جوج، غادي نقسم على واحد على جوج اللي هو البيفو غتعطيني 30. مزيان. غندوز لهاد لا فالور اللي هي ان دومي. دونك ان دومي هي لونسيان فالور موان البروجيكسيون على لا لين غنطلع غتعطيني واحد على جوج فوا بروجيكسيون على الكولون غتعطيني ناقص واحد على جوج مقسومة على البيفو اللي هو واحد على جوج غتعطيني واحد. دونك ان. مزيان. غنجي لهاد لا فالور لونسيان هي واحد موان بروجيكسيون على لا لين هي زيرو، بروجيكسيون على الكولون هو ناقص واحد على جوج مقسوم على البيفو اللي هو واحد على جوج غادي يعطيني حتى هو واحد ان. مزيان. غندوز لزيرو. زيرو هي لونسيان فالور دونك زيرو موان بروجيكسيون على لا لين هو ناقص واحد فالبروجيكسيون على الكولون هو ناقص واحد على جوج مقسوم على البيفو اللي هو واحد على جوج غادي يعطيني ناقص واحد. مزيان. غادي ندوز لهاد لا فالور ناقص واحد على جوج هي لونسيان فالور موان بروجيكسيون على لا لين تعطيني واحد على جوج، بروجيكسيون على الكولون غتعطيني نفسها ناقص واحد على جوج مقسوم على البيفو اللي هو واحد على جوج غيعطيني زيرو. مزيان. غندوز لهاد لا فالور لونسيان هي زيرو موان بروجيكسيون على لا لين هو واحد فوا البروجيكسيون على الكولون هو غنقسمها على واحد على جوج غادي تعطيني واحد. وغندوز لهنايا لا ديغنيير واحد على جوج هي لونسيان فالور موان بروجيكسيون على لا لين هي ناقص واحد على جوج فالبروجيكسيون على الكولون هو ناقص واحد على جوج مقسوم على واحد على جوج اللي هو البيفو غادي يعطيني زيرو. مزيان. دونك هنايا كيبقى ليا نحسب غير زد جي و زد جي موان سي جي. زد جي هي لا سوم دي برودوي سيتادير واحد في زيرو سي زيرو وواحد في 20 هو 20. دونك هنايا اش غندير 20 زيرو في زيرو سي زيرو واحد في 20 20 ناقص جوج في زيرو زيرو ناقص واحد في 20 هي ناقص 20. عندي واحد في زيرو سي زيرو زيرو في 20 هي زيرو جوج في زيرو زيرو واحد في 20 هو 20 ناقص واحد في زيرو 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 في 20 زيرو. دونك هنايا غتكون لا سوم ديالهم هي زيرو. مزيان. دونك هنايا اشنو غادي يكون عندي؟ دونك كندير زد جي هاد لا لين كنقصها من هاد لا لين زد جي موان سي جي. دونك 20 موان 24 غتعطيني موان 4 ناقص 4. 20 موان 20 يعطيني زيرو موان 20 موان زيرو يعطيني موان 20. زيرو موان زيرو يعطيني زيرو. 20 موان ام غتبقى هي 20 موان ام. زيرو موان ام غتبقى عندي هي موان ام. مزيان. دونك هنايا اشنو كنلاحظ؟ موان ام نيجاتيف 20 موان ام نيجاتيف زيرو موان 20 نيجاتيف زيرو موان 4 نيجاتيف. دونك كاع لي زد جي موان سي جي سون انفيريور او ايغال زيرو. دونك لقيت لا سوليسيون اوبتيمال. دونك هنايا غادي نحبس شناهي لا سوليسيون اوبتيمال. خصني نلقى اكس 1 شحال و اكس 2 شحال. دونك اكس 1 كنشوف هنايا في لي فاريابل دو باز ما كايناش دونك غتكون زيرو. اكس 2 ها هي ايغال 30. مزيان. كنشدهم وكنعوضهم في لا فونكسيون اوبجيكتيف اللي هي زد اللي هي هادي 24 في زيرو هي زيرو زائد 20 في 30 هي 600. دونك زد ايغال 600. هنا لقيت لا سوليسيون اوبتيمال. دونك في هذا البروبليم ديال المينيميزاسيون
الشونجمون اللي كاين هو اننا كنزيدو لي فاريابل ارتيفيسيال اللي كنرمزو لهم ب ا والكوفيسيون ديالهم ام، غير باش نحيدو هذيك لا نيجاتيفيتي اللي كتعطينا موان او 1 موان او 2. وفي لو طابلو في عوض سي جي موان زد جي كنديرو زد جي موان سي جي. هذه هي لا ديفيرونس اللي كاينه. في لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نشوفو واحد لا بارتي سميتها l'analyse de sensibilité. Je vous souhaite bon courage et merci pour votre attention.